أخبار بطولة. عرف اللقاء الأول للمنتخب المغربي الرديف مجموعة مشاكل، أولها عدم التوصل لتغيير الجنسية الرياضية للاعب منير الشوير بسبب تمثيله للمنتخب الفرنسي لجميع الفئات، مما جعل المدرب السكيتيوي يسقط عن التشكيل الأساسي في آخر الدقائق. وتوصل المنتخب بتغيير الجنسية بعد المباراة، مما يجعله متاحا أمام عمان يوم الجمعة. أصيب كذلك اللاعب حمزة الهنوري لاعب الوداد على مستوى الكاحل خلال الحصص التدريبية للمنتخب، وحسب المعطيات الأولية فإصابة اللاعب قد تبعده إلى 6 أسابيع، ما يعني نهاية مشاركته في كأس العرب. في انتظار الفحوصات الدقيقة، يتصدر المنتخب المغربي مجموعته ب3 نقاط بفارق الأهداف المسجلة، بينما السعودية مركز ثاني بعد إجراء الجولة الأولى. منح المدرب أمين بن هاشم لاعب الوداد عطلة ل10 أيام قبل الرجوع لمعسكر إعدادي خارج المغرب. بدأ جواد الزيات التحرك لإعادة توحيد فروع نادي الرجاء وإعادة هيكلة النادي ليصبح متعدد الفروع بقيادة فرع كرة القدم. أعلن الجيش الملكي عن توصل لاعبين بالاستدعاء في القائمة الموسعة للمنتخب الأول، ويشمل ذلك كل من باش والحارس التغناوتي.